أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. خالدين فيها لا يبغون عنها قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي. ولو جئنا بمثله بارك الله في صوتك، بارك الله في عونك. أحسنت أحسنت. قل
فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار والشمس وضحاها والقمر إذا والليل إذا يغشاها والشمس
والليل إذا يغشى والسماء وما بناها والأرض وما طحاها والشمس والقمر إذا تلاها والشمس والليل إذا يغشى والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم يموت والملائكة
يوم جميل